دولمة عراقية بالنكهة المصرية بالطريقة المصرية. دي المفروض دولمة عراقية بس بالطريقة المصرية. انتوا عارفين الدولمة العراقية بتبقى تقيلة قوي باللحمة وملية الخروف، فاحنا مستخدمين الطريقة المصرية بتاعتنا. يلا يا عمر حط الطاسة دي جنبك. هنعمل ايه؟ طيب سلام يا سلام، ده انا هنغوص. يا سلام يا سلام، ده احنا نهوس. يا سلام يا سلام يا سلام. لازم البهاريز دي تنزل، لازم البهاريز دي تنزل. بابا بص انا اديه وما اديه. بص عايز انزل البصل ده برضه، كل ده ينزل. بس انا جعان خالص يا عمر، فانا مش هينفع ايه، مش قادر اتكلم من جوه، فنقول بسم الله ونبدا. تعال نوري الناس. طيب ده شكلها يا جماعه، شايفين واضحه كده في الكاميرا، واضحه كده في نص الكاميرا يا جماعه. الله طعمه لذيذ والله يا جماعه. ده طعمه لذيذ قوي يا جماعه. بسم الله. بسم الله اولا واخيرا، لو كنت نسيت اقول بسم الله اولا واخيرا. انا جعان يا جماعه، جعان جدا. يلا يا استاذ عمر بص، حته لحمه بفتيك ولا اسمها ستيك؟ ستيك ده ستيك ده يا عمر. الميكس يا جماعه، اللحمه مع البصل مع الفلفل مع البهارات هتطعم جميل. كل ده ميكس بيختلف لو انت هتعمل محشي كرنب لوحده غير لما تعمل محشي مشكل. الصراحه انا عايز رغيف كده، كنت متحمس سنه اغمس فيه. يا سلام لو يجي الرغيف ده. يا سلام يا سلام. فيها فلفل وفيها بصل وفيها بتنجان وفيها كوسه وفيها كرنب. لا قطع كده سخنه. والله فضلت مستنى اكتر من ربع ساعه عشان تبرد، بس هي سخنه ملهلبه. وانا الصراحه مش هقدر اصبر اكتر من ربع ساعه لاني جعان جدا. جوعني بتاعت عمر كده. يا سلام. تمام. ما كنتش عايز عمر يطلع معايا والله في الفيديو ده عشان ما بيخلينيش اعرف اركز. طبعا احنا ايه، هنطلع مع بعض كده ناكل لمده 5 دقايق ولا 10 دقايق، بعد كده هنضطر نطفي الفيديو. ما انت عمرك مش هتاكل لحمه عادي. انا من الحس بتاعك حامي شبه بتاعي الصراحه. بتاع حلو بالله عليك. ما عرفت حتى في بصل. تعال نشوف الحشوه كده. اهي الحشوه يا جماعه، شايفين؟ يلا عشان اشيل التليفون. ايه يا عم ما تيجي. هو انا حاسس انت شبعان الصراحه. والله مش شعبان بس مش راضي تيجي. في ناس لازم في بعض. والله ما يا عمر ما شعبان. تعال نجرب البصل البتنجان. شعبان. احنا كده جربنا كرنب وجربنا اللحمه وجربنا البصل. ناخد قطمه كوسه، نقطع كده الكوسايه واتدربنا الفلفل. أو سخن قوي. جميله. سبحان الله، المحشي ليه طعم، الكوسه ليها طعم، والبتنجان ليه طعم، والبصل ليه طعم. الشرطة تكمل صلصة. ايوه يا عمر. ده يا جماعه من اسمها ايه؟ بيقولوا عليها ايه؟ توسة. مش عارف ايه المهنه. الاكله دي معروفه اللي هي بتتعمل في الشتاء. طبعا احنا طالعين ناكلوها في الصيف لان الصراحه لازما لابد منها الاكله دي في الصيف كده مره ومرتين 3. ايوه
4 5 6. 4 5 6. احنا جايبين معلقه ليه صح؟ والله ما اعرف. عشان نكتب بها الرز. تكتب بها الرز. ما بتاكلش غير هو سخن. هتقول لي استنى بقى عشان يبرد، هقول لك لا، المحشي يا جماعه لازم يبقى ملهلب. تمسك كده المحشيه تلسعك، ما ينفعش تاكلها بارده. انت ما بقى بتلعب تعالى كده بقى نجيب بتنجانيه عشان البتنجانه عجبتني الصراحه. تعالى ندور كده على بتنجانيه. اخر بقى بتنجانيه، بعد كده ننهي الفيديو ونمزمز مع بعض. استنى شوف مكاني. تاكل؟ لا بتنجانيه نونو. لا قد كده. هات واحدة تانية. لا دي قشرة. عايز خدها. في تاني بس تحت خالص. صح؟ طبعا يا جماعة الصراحة انت شبعت بس عايز تكمل، مش قادر من كتر طعامة الأكل. الحمد لله. والله. بص وجعتني. شبعت عمر؟ الفيديوهات دي بتجوع يا جماعة، بتتخن. بس بقى كده يا جماعة نضطر ننهي الفيديو ونقعد انا وعمر كده قدام التلفزيون نكمل الأكل. وده كان التحدي بتاع النهارده يا جماعة، والفيديو بتاع النهارده. يا رب الفيديو يكون عجبك. الدولمة العراقية بالطريقة المصرية. يلا يا جماعة شير ولايك في كل مكان. يلا عايز حاجة يا عمر؟